وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أيضا في الصباح هو دعاء في اليقين. النبي صلى الله عليه وسلم كلامه في اليقين، لا يتكلم إلا في اليقين عليه الصلاة والسلام. وكان يقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. والله سبحانه وتعالى يخبر عن نفسه في القرآن في سورة يونس، يقول الله سبحانه وتعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. ثم أخواني في الله، الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الأعراف أيضا يعرفنا على نفسه. في الآيات المكية الله سبحانه وتعالى يتكلم عن نفسه، يقول: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ألا له الخلق والأمر، هو يخلق العين ويأمرها أن تبصر، وهناك أناس يملك عين ولكنها لا تبصر، ويملك أذن ولا تسمع، وأنف ولا يشم، وفم ولا يتكلم. ثم أخواني في الله، الله سبحانه وتعالى يبين مقصد نزول هذا القرآن، بين مقصد نزول هذا القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم. قال: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. لماذا؟ إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا. ثم أخواني في الله، الله يقص علينا القصص في القرآن، يقول: نحن نقص عليك أحسن القصص. أفضل قصص قصص الأنبياء. وهذه القصص إذا نظرنا في هذه القصص هي تحوي على التضحية، هي عبارة عن تضحية، كلها تضحية. سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام ضحى بنفسه للنار، ألقى بنفسه في النار. وهكذا الأنبياء، كل الأنبياء ضحوا بحياتهم بأموالهم بكل ما يملكون لله سبحانه وتعالى في سبيل إقامة هذا الدين العظيم الذي هو أمانة لهذا الإنسان. ثم أخواني في الله، الله سبحانه وتعالى قال: ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين وفي ذلك ليكون الرسول عليكم شهيدا وتكونوا شهداء على الناس. ملة أبيكم إبراهيم، ماذا يعني ملة أبيكم إبراهيم؟ قال: نفسه للنيران، وماله للضيفان، وزوجه للوديان، وابنه للقربان، فسمي خليل الرحمن. وضحى بالمال والنفس والولد والزوجة فسمي خليل الرحمن. فالله سبحانه وتعالى جعله أبا لجميع الأنبياء، أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام بسبب تضحيته. ثم ربنا سبحانه وتعالى أرسل إلينا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين. الله سبحانه وتعالى قال: وإن تطيعوه تهتدوا، وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. هو الأسوة، هو القدوة، هو المتبوع، أحق متبوع صلى الله عليه وسلم. وبين لنا كيف نتبع هذا الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام. وبين لنا في الحديث القدسي يقول: يا محمد لو دخلوا علي كل طريق واستفتحوا علي كل باب لم يدخلوا علي إلا من خلفك. قال: يا محمد لو دخلوا علي كل طريق واستفتحوا علي كل باب
لم يدخلوا علي إلا من خلفك. هو أجمل مخلوق صلى الله عليه وسلم، وأفضل مخلوق وأشرف مخلوق، وهو يقول أنا سيد ولد آدم ولا فخر، يعني من غير المفاخرة، هو الله جعله سيد ولد آدم. وقال سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه لما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وأجمل منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء. ثم أخواني في الله، لبيان شرف هذا النبي العظيم صلى الله عليه وسلم، في رحلة الإسراء والمعراج جمع الله له الأنبياء من آدم عليه السلام إلى آخر نبي، وكل الملائكة صلوا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد الأقصى، جبريل وميكائيل وحملة العرش، كل الملائكة صلوا خلف هذا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام.